عطاتنا ورقة سنيات صايمات. رحنا ريقلوا لا، قال لك روح بلديه، واحد يقول لك روح chef de brigade، واحد يقول لك طلع للعيون، واحد يقول لك هو هيا رانا نشرو معاه من الصباح ما كاش. دروك حبوا رانا نعيطوا لاخر ما جاوش، راهم من الصباح مازال ما يجوا، راهم في 3 سوايع هي من العيون، هي من العيون للمرسى 3 سوايع هي باش يجوا، ولا تاع المرسى ولا حاجة منا ولا موهرن يجوا، ولا ما عرفناش حنا كاع شكون راه تحكم في دي المرسى. هذه المرسى ما عرفناهاش كاع شكون راه يحكم فيها، لا تاع وهرن ولا تاع العيون، والله ما عرفنا، لا تاع ما عرفناش. سمعنا دروك رانا هي قاعدين هنايا وها هو لا محطوط وصار من 9 تاع الليل. هذا هي من راه الشتا راه زعما هي ما يطلقش الريح، ما فهمناش قسما بالله حاجة كاع ما يتقبلهاش العقل. هذه اللي راه صاري هذه كاع ما يتقبلهاش العقل. هذا الاب تاعي هذا ما عندنا عارف، ما غادي نقول لك انا بدراهمي مادي مادي ما والو والو. باغيين ندفنوه حنا، باغيين ندفنوه ولا تجي. رحنا عند chef de brigade ما بغاش يعاونونا، قال لك روح عند الوالي. رحنا للعيون الاخر la brigade تاع العيون قال لك طلع عند الوالي الولاية، قال لك طلع الولاية. رحنا للولاية قال لك روح شيف دايرة، شيف دايرة رحنا عندها قال لك روح بلديه تاع مرسى. رحنا البلدية تاع مرسى، هذه مرسى جاية هنا في وهران، هذه مرسى هذه بين العيون والاخر مونطا والاخر ساكنوتير مرسى. مرسى راه كاع الناس تعرفها مرسى. كاين بصح دولة، كاين دولة تخرج دي اجراءات تاعها تدي لاموار عبسها قاعد كيما هكا من البارح، من البارح كاش كاع مسؤول راه يشوف هاد الصوالح يبارطاجي، يعيط تاع مرسى يهضر معاهم، ولا عيط الوالي تاع وهران يعيط له هنا، ولا عيط تاع العيون، ولا ندفنوه، ولا ومن بعد نريقلو كواغط، ولا شا اسمه، ولا دار الحرف اللي زيادة، ولا دير لامور ديرة ما كاش. شيخ سمير قعدوا هاكا هنا. ايا حمبوك شا نقعد انا داير هكا live batterie وغادي يطيح لي تاع التليفون ما عنديش charge. Jamais درت live ولا هادو تاع هذا ال live وهذا الاخر، ما نخربش انا في ال live كاع، jamais درت live. بصح كي جات في الاب تاعي ندير live وغادي نحكي، وراني نحكي لكم شا كاين. خاصنا المساعد، عيطنا للدولة، عيطنا للاخر قال لك دوك نجو، ما جاوش. Les gendarmes تاع الكرابس ما جاوش، تاع المرسى ما جاوش، كاع راهم يشوفوا هذا فيديو، هذا live كاع الناس تشوفه، هذا live كاع الناس راك مريح في الدار تتعشى تشوف اخويا، راك تتعشى ما ياكلوكش قلبك كاع. ما قلت لك والو، انا ما خاصني سكنه، ما خاصني خد، حوس لي على خد، ما تحوس لي على والو، حوس لي على هذا الامر سلكاني. دبر راسك، ماشي دبر راسك زعما باش تقول راه باغي نهضرك، دبرك شوفوا كي ديروا صافي. ايوا شوف الوالي ولا لا راك تسمع فيا تاع وهران، ماشي الوالي راك تسمع فيا، المسؤولين كاين مسؤولين، دير حبه تاع رجال تاع كيسموهم ما تخافش كاع على الخوف، خوف من الله، خوف من الله. انا راح لي بويا وخوف من الله، انا نعرف كيما هكا اللي خاف، ونعرف واحد باللي راجل ودرقاز هذا هو مسؤول، هذا هو المسؤول. هكا تطلع قراد علاش الحاجة تاع الاخر، انت خازن وهذاك يخزن يقول لك لا وهذاك انت. رحنا عند الوكيل دروك حبوك الوكيل دروك عيطوا له، كنا عند la brigade، شوف كنا عند الاخر كيسموه عييت بالهضره، راني من يومين وانا راني نطبخ. رانا شوف رحنا la brigade اللي حدانا تاع les gendarmes، سما la brigade شافيها فيها chef de brigade، chef de brigade هو اللي قاضب كل شيء، فاهم، هو اللي قاضب كل شيء. سما هذا chef de brigade، سما هو عنده المسؤولية على كل شيء. هو قال لك روح الولاية، رحنا الولاية هذه كاع النهار، راني كاع النهار راك حاسب هذا دروك وين؟ لا رانا من الصباح نجرو من البارح وقسما بالله عيب عيب. مرسى كبير كيما هكا عندي. الريح راه البرد النو. هيا راني احنا قارعوا دروك. عندك فاش رانا جايبينه؟ عندك هذه فاش راني جايبه؟ في مازدا باش ندفنه من القبيله، من البارح قارع قارع قارع، تجي l'auto تعاود تقول له روح عاود. هذيك جبتها في مازدا مع السيد مسكين باش ان الاخر ندفنو. امام جا صلى عليه، صلينا. مهم صوالحنا اللي بيني بقات حاجة تاع عند الدوله، امور صوالح هذه امور شخصية تاعنا وتاعهم، احنا نعالجوها بينا بيهم. غير بدوه وخطاف. ارجع ارجع، دوك يجوا يشوفوا شكاين. ها والله ها والله. والله بداو خلينا. شوفونا حل كاش ما يعيطوا شاب الاخر les gendarmes ولا خرجوهم. اول حل ولا حل علينا الباب. هذا الاب تاعي مات ولا انا راه من البارح لليوم مازال ما يندفن. الله السماء بالله.